السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء داخل وخارج الوطن، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، صحه، لاباس؟ توحشناكم. اليوم عندنا واحد الخريجه ان شاء الله في مدينة مراكش، منطقة كيليز ان شاء الله، باش نتغداو واحد الغديوه. دابا خليكم معنا، شكرا بزاف على المشاهده. غادي نشاركوا معكم الاجواء. دابا حنا يلاه ركبنا، دابا كنشاركوا معكم الطريق. اليوم تبارك الله الجو زوين في مراكش، راه مشمش. مراكش ما فيهش الشتاء. ما فيهش الشتاء. ما كاينه الشتاء، هو كيكون البرد ولكن في الليل. تبارك الله الناس كلشي خارجين. اصلا المناطق تاع الساحل فيها الشتاء، ولكن مراكش ما فيهش، الجو حار. كاينه تبارك الله الحرارة. هو راه معروف مراكش بالسياحه، اكثرية الناس السياح اللي نازلين. ديك النهار مشينا جامع الفنا، تبارك الله السياح كثار. واليوم جامع الفنا راه غنشاركوا معكم الاجواء تاع كيليز ان شاء الله. تحية، شكرا بزاف على المشاهده. مشاهدينا الاعزاء، حنا دابا تنشاركوا معكم الطريق، باقيين غاديين. شوف تبارك الله المسيره تبارك الله المدارس ماشا. اليوم خارجين الدراري المدرسه، راه قاريين الدراري. الدراري قاريين في المدارس ديالهم. المسيرة حتى هي زوينه، حتى هي البلاصة فيها العنبر، فيها كلشي فيها عامر. حتى هي العمارات هنايا، الشوارع نقية وكلشي داكشي زوين. صراحة مدينة مراكش راه زوينة. اي حي مشيتي به لمراكش تبارك الله راه فيه كلشي موجود، الخبز موجود، المسمن، كلشي كاين في الزنق، قدرتي تصايبيها شريها، كلشي موجود صراحة. الحمد لله مدينة مراكش ما كاينش اللي ما يزورها. كلشي تتعجبو صراحة، تعجبو. السياح عزيزه عليهم اغلبية. منطقة المحاميد كبرات، منطقة المسيرة هنا كبيرة. والله عسكر هي كبرات، التوجيهات حتى هي. كاين المقر الاستراتيجي هو كيليز وجامع الفنا. كنا صورنا معكم الفنا وباقي غنصوروا معكم شي مناطق فيها، غنصوروا معكم النواحي تاع مراكش لا خرجنا ان شاء الله الله يجيب الرزق. ودابا غنصوروا معكم شوية من كيليز. هادي تبارك الله هادي الاحداث حتى هي. نتوما هما تاعنا كاينين القهيوات، كاين داكشي زوين، اجواء زوينة. بحال هاد البوتيك زوين تاع الحوايج حتى هو دايرين فيه داكشي تاع البنات. عندنا Mon Quotidien. كاين هاد ال pâtisserie حتى هو. هاد الشارع كله مدارس تبارك الله. ها oui كلشي. وكاين حتى حماية الطفولة. حماية الطفولة حتى هو كاين هنايا، حتى هو كاين تاع حماية الطفولة. كاين المسبح، كلشي كاين. كاينه l'ENST هنايا، دايرين l'ENST. كيقراو الدراري. هما تاع تاع اعاده الادماج. كاين هاد الجريدة هادي حتى هي زوينة. كاينه دار العجزة هنايا في هاد الدوار هادي، حتى دار العجزة كاينه هنايا، حتى هي كاينه. كاين الجرادي داكشي غزال، كلشي كاين الصراحة تبارك الله. الشوارع كلشي نقي تبارك الله. مراكش اي بلاصة مشيتي لها تبارك الله زوين الواجب. هي تاع النظافة، الزبل ما كاينش، وكلشي الشوارع نقية. كاين دوك الثروات الكبار تاع الزبل تبارك الله نقي. حنا باقيين نمتعوكم بالاجواء تاع الشوارع. حنا باقيين غاديين الطريق باقي ما وصلناش. مشاهدينا الاعزاء، هذه المحطة تاع سوبراتور تاع مراكش. ودابا حنايا غادي تاع ندوزو على محطة سوبراتور، حداها محطة تاع train حتى هي ديك اللي داروا جديدة. هي محطة la gare تاع مراكش. دابا باقيين غاديين. عامرة تبارك الله الدنيا دابا عامرة، كلشي خارج، كلشي اللي غادي للخدمة، اللي غادي القراية، كلش. ها هي تبارك الله. شوف تبارك الله الحجم ديالها كبير، كبيرة قدو. شوف تبارك الله. ها هي تبارك الله. راه جات قريبه لكيليز. شوفوا تبارك الله، هو البداية تاع العمارات ديال اللي في كيليز ها هما. تبارك الله، كيليز كبير تا هو. صافي، غنزيدو غير شوية وغادي ننزلو حنا، حيت حنا تما غنتغداو في كيليز. ماكدو تيبان. ماكدونالد، اييه، تبارك الله، العمارات، الشركات، كلشي موجود. تبارك الله، الدنيا عامرة اليوم. حنا دابا راه غادي نزيدو واحد شوية وغادي ان شاء الله غادي ننزلو. غادي ننزلو باش ننزلو بكيليز. الله، اليوم عرفتي الطريق عامرة تبارك الله. مشاهدينا العزاز، حنا دابا وصلنا، حنا نزلنا، حنا دابا غاديين، حنا دابا غاديين في الطريق. لكم معنا اي حاجة كنشاركوها معكم. تبارك الله، الشميسه، مراكش عامر تبارك الله. نتوما هو كيليز راه والو. خليكم معنا دابا مشاهدين العزاز، هانتوما. غادي ندير les hôtels داكشي باش نمشيو لواحد كاينين لوطيلات. قهوة كيشويو فيها الدجاج. اييه، اوتيل هذا. حنا دابا غاديين، خليكم معنا. صراحة كيليز تا هو فيه اجواء زوينة صراحه. مشاهدينا العزاز، ما قريبين القهوة اللي هانتوما غنبداو فيها. هنايا كاين بسكني. قريبه للبجقني هاد القهوة تيديرو فيها الدجاج مشوي غزال. غنوصلو ليها وغادي نوقعو. هنا كله تبارك الله عامر بالقهوة تاع الماكلة والريستورات كلشي. خليكم معنا مشاهدينا العزاز، احنا جينا عند هذاك الدجاج المشوي. هو كيقول لي الدجاج توفيق. اييه، باش ناكلو عنده. خليكم معنا، حنا ندخل. تبارك الله كاينه من الفوق، تبارك الله كيف دايرة الدروج ديالها، صراحة غزاله هاد ال restaurant. خليكم معنا، شو المنظر ديالها زوين. ودابا حنا دخلنا للقهوة، تبارك الله راه غزاله، تبارك الله. غنجلسو باش ناكلو ان شاء الله. راه دوموندينا دجاج، لكم معنا وشكرا. مشاهدينا العزاز، تبارك الله هاد الاجواء رائعة صراحة الله، غزاله هاد ال restaurant. هانتوما والدروج، ودابا هما جابوا لنا المني، هانتوما دايرين اثمنه مناسبة، داكشي زوين. خليكم معنا منين يحطوا لنا طبق. هي كتشوفي شنو بغيتي، دايرين اثمنه مناسبة. خليكم معنا دابا مشاهدينا العزاز. دابا هما بداو بلنا بالشلاضه. تبارك الله غزاله، فيها خيزو، فيها الروز، فيها داكشي رائع صراحة، والثمن مناسب، دايرين لها 20 درهم. ها هي والعدس la sauce. و la sauce تاع ماتيشا. هما هاد les sauces. دايرين petit pain. هانتوما كل واحد ديري ليه طبيصه الا ديالك. كان شي محمد سمح لينا. اييه. ان شاء الله بعد راه غادي يجيب لنا الدجاج. يلا شكرا بزاف. ليكم معنا تشوفوا ثاني الطبق ثاني. مشاهدينا العزاز، هما جابوا لنا 3 تاع المنيات. ها هو هذا الفخاط، وكاين الصدر، والصدر تا هو تيديروا لك معاه المايونيز. هانتوما والخبز ثاني درنا داكشي في طبله اخرى. هانتوما و les sauces لا بغيتي تجربوا. ودابا خليكم معنا مشاهدينا العزاز، داكشي راه عندهم زوين واثمنه مناسبة. مشاهدينا العزاز، صراحة كلينا داكشي رائع صراحة بنين. كنصحوكم تجيو عند هذا شوية تاع الدجاج، تيقول لي توفيق هاد القهوة راه واعرة. poulet grillé توفيق مكتوب عليها، صراحة راه زوين.